النظام الغذائي الجبار اللي بيخسس الناس من 10 ل 12 كيلو في الشهر. طب عرفت ايه الأضرار اللي حصلت لهم بعد النظام ده؟ لو يهمك صحتك فعلا هقولك في الفيديو ده عن السر اللي كلهم خبوه عنك. كمل معايا للآخر. أنا دكتورة ساندي العسال وهنا ABC تغذية. بالتأكيد سمعت عن ناس فقدت كتير من وزنها في وقت قليل، أو انت نفسك جربت قبل كده ولقيت ان وزنك بيرجع تاني وجايز معاه شوية زيادة. يا ترى ده بيحصل ليه؟ خليني أشرحلك. الوزن بتاعنا عبارة عن عضلات ودهون وسوائل. لما بتعمل دايت قاسي بتلاقي نفسك خسيت من 10 كيلو أو أكتر في الشهر الأول، ومن 3-4 كيلو في الشهر اللي بعده، وفجأة بيحصل لك ثبات وزن. طب ليه؟ لأن الوزن اللي فقدناه ده كان عبارة عن سوائل وعضلات وشوية دهون صغيرين، لأن قدرة الجسم على حرق الدهون لا تتعدى من نص كيلو لكيلو في الأسبوع أصلا. سامعاك وانت بتسألني طب ايه الضرر؟ مش المهم ان انا افقد وزن وخلاص؟ لا، الموضوع مش بالسهولة دي. السوائل دي اللي كانت متخزنة مع الجلايكوجين وفقدتها بسبب منعك للنشويات هيرجعوا يتخزنوا تاني بمجرد ما ترجع تاكل نشويات تاني، وانت عمرك ما هتفضل حارب نفسك طول العمر من النشويات. والعضلات اللي فقدتها جزء من مهمتها انها بتعلي الحرق، فلما تفقد جزء من العضلات فحرقك هيقل، وبعد فترة قليلة هتلاقي وزنك ثبت. ولو يئست ورجعت تاكل تاني زي الأول فبالتالي الوزن اللي خسرته هيرجع تاني وبقيت عرضة لاكتساب وزن أكتر كده. بس ما تقلقش، كل حاجة وليها حل. الحل هنا إنك تقتنع إن الدايت يكون متوازن، وإنه أسلوب حياة مش مجرد فترة مؤقتة ولا رقم معين عايز توصله. فما تستعجلش وخس ببطء، لأن هو ده اللي هيحافظ على صحتك. وما تنساش تمارين المقاومة 2 مرات في الأسبوع على الأقل عشان تزود عضلاتك وتعلي الحرق. مع ABC تغذية، اتعلم تغذية تكسب صحتك. وما تنساش اللايك والفولو والشير مع أصحابك اللي بتحبهم.